موقف ده ولا ايه؟ هو شايف توك توك اهو. يا معلم يا معلم، اوقعش ده بتاع بيه يا معلم. انا اهو يا حاج يا معلم. بالراحه بالراحه. ايه يا عم انت عامل كده ليه؟ لا ابدا، انا قلت رايح مشوار لقيت التوك توك دخلت قلت اشوف من اللي قاعد على التوك توك ده حيوان قاعد ليه؟ حيوان؟ امال انت فاكرني هقول لك يا بيه؟ وكمان بتقول لي يا حيوان؟ مش عاجبك يا حيوان؟ انت عارف انت فين اصلا؟ لقيت دحش ليه؟ هو انا واقف على طريق؟ انا واقف على طريق لا بره؟ واقف على الارض. ده انت اول حاجه ده انت عارف فشات بقى. اول حاجه انت دخلت من غير ما تستأذن، دخلت ده مخزن يا حبيبي بتاع شغل. ده مخزن بتاع شغل. مخزن بتاع شغل. انت مخزن يعني؟ مخزن؟ ما تخزنش بالحد. ده انت بان عليك بقى غلط بقى في الكلام. عاجبك ولا مش عاجبك؟ لا عاجبنا معايا. يلا وديني مشواري بقى. لا ده حبيبي ده خاص، ده بتاع مشاوير، ده انا راجل باجي احمل شغل وامشي بيه. ايه اللي خاص ده؟ ده بتاع شغل يا حبيبي، ده هتوديني غصب عني يا حبيبي. صلي على النبي. روح شوف، عليه الصلاه والسلام. روح شوف انت رايح فين. برضه رايح مشوار وانت اللي هتوديني، واللي ما كانش برضاك هيبقى غصب عنك. يعني هتوديني يا حبيبي انت عندك عيال؟ ايوه. روح يا حبيبي ربيهم، ولو ربنا رزقك بجوز جديان حطيتهم في البيت برضه ربيهم مع العيال. انت بتكلمني كده ليه؟ زل هنا. طب استنى بس. زل هنا بالراحه. طيب مفيش حاجه اسمها راحه معاك. انت متاكد انت عايز تعمل ايه؟ ايوه. خلي بالك انت دخلت المكان ده كله بيخاف مني. انت شكلك كده غريب مش من هنا. غريب؟ انا بقى انت اسمي سألت؟ حجاج. المعلم حجاج. يمكن الحجاج ابن يوسف. لا انا المعلم حجاج الحوته. الحوته كمان؟ سمعت عني بقى؟ طب صلي على النبي. عليه الصلاه اخر والسلام. مره شوف أيوة. انت رايح فين. رايح مشوار وجاي اخدك توديني. لا انا مش بتاع مشاوير ومش هوديك مشاوير. لا هتوديني. انا مش واقف على طريق، بقول لك انا في انزل يا المغرب. حبيبي. انزل. انزل الجاي. يا ابني يا حبيبي اسمعني بس. اسمعني هتندم والله. شوف انت رايح فين يا عم. يا ابني قوم لي ورد عليا. بص اطفح دي يمكن تفوق. يا عم انا مش هدفع حاجه يا عم. انت يا عم بقى قلت لك روح شوف انت رايح فين يا عم. انت ايه؟ انت مجنون ولا ايه؟ ده مش خايف مني. انت عبيط يا ابني. بس شلاطه. شلاطه الله اقرا. اقرا. حد يزعلك يا باشا. خد انت شايف شلاطه ده؟ ايوه. واخد 30,000 سنه سجن. واخد 15 اعدام. مين؟ 15 مؤبد 25 في 25. واخد 15 قضيه سرقه السمك بلط من مجري 48. ده 15 بقول لك واخد. بص سارق مجري 48 والسمكه اللي فيها. هو اسمه اسمه شلاطه. شلاطة؟ الله قرع. شلاطه. خلص عليه بالظباطه. اديله يا شلاطه اديله.